هقول لكم على وصفة طبيعية وسهلة جدا تخليكم تتخلصوا تماما من قشرة الراس، لانها حاجة بتبقى بتضايق اي حد عنده قشرة في شعره، بتضايقه جدا وبتسبب له احراج كتير. هنجيب جذور الزنجبيل الطازة اللي هو نبات الزنجبيل الطازة، هنبشر منه 3 معالق كبار، وهنضيف عليهم 3 معالق كبار برضو من زيت السمسم، ونعصر عليهم نص ليمونة. وهناخد العجينة دي كلها او الخليط ده كله ندلك بيه فروة الراس 3 مرات في الاسبوع، ان شاء الله تماما هيقضي لكم على قشرة الراس.